إن شاء الله دي هتكون سلسلة تطبيقات كاملة عن ال CSS، وأول تطبيق معانا هيكون ال Trusted by ده، واللاين اللي على اليمين واللاين اللي على الشمال. يلا بينا على طول نبدأ. خد التكست بتاعي ده كوبي، أدي الديف، حط فيه التكست بتاعي، أقول الديف بتاع الديسبلاي بتاع فيليكس، وبعد كده أستخدم السودو إليمنتس علشان أعمل الفكرة بتاعتي. أدي الديف MP4، أقول الكونتنت فاضي، وأنا اللي هعملها بإيديا. ليه لازم أنا أستخدم الكونتنت؟ علشان لو ما استخدمتش الكونتنت هيروح للديفولت فاليو اللي هي بتاعتي، اللي هي نورمال، اللي هي get evaluates to none، فبالتالي أي حاجة أعملها في السوق مش هتظهر عندي. بعد كده هقول له border توب 1 بكسل سوليد اللون الأسود. وبعد كده هقول له الفليكس جو 1. الفليكس جو أصلا ديفولت فاليو بتاعتي بزيرو، فأنا بقول له فليكس جو، بقول له خلي العناصر تتمدد على قد إيه؟ على قد المساحة. فأنا بقول له هنا فليكس جو 1، هلاقي الشكل ده. أدي البادي بتاعي، هقول له بادينج وليكن 40 بكسل. جميل. أنا عايز طبعا أوسطن trusted by ديت vertically اللي هو رأسيا، هقول له align items في السنتر بحيث إن هو يعمل لي الشكل ده. وعايز مساحة من على اليمين ومساحة من على الشمال جنب كل لاين، هقول له div البيفور بتاعها، المارجن رايت 20 بكسل، وأدي الdiv الأفتر بتاعها، المارجن left 20 بكسل. أدي الdiv، أدي البيفور بتاعها وده الرايت بتاعها، وأدي الdiv الأفتر بتاعها، وده الليفت بتاعها. فبالتالي الفكرة كده تمام، مفيهاش أي مشاكل تاني. ممكن أعملها طبعا بطريقة تانية. هحط التكست بتاعي في سبان وابتدي أنفذ الفكرة بتاعتي. ادي الديف بتاعي اللي أنا عايز أعمله، عايز أعمل نفس الفكرة اللي فاتت. هقول له طبعا بوردر توب 1 بكسل سوليد باللون الأسود، هيعملها لي. هقول له تكست ألاين سنتر. التكست ألاين سنتر ديت ده يعتبر البيرنت، الديف ده يعتبر البيرنت بتاع السبان، فبالتالي السبان هينهيت منه اللي هو التكست ألاين سنتر. تعالوا نتأكد من الكلام ده. ادي الديف بتاعي، ادي السبان، هلاقي الانهيرتد فروم الديف التكست الاين سنتر. طبعا عايز اعمل باك جراوند عشان اوريك حاجة. باك جراوند وليكن اللون البرتقاني ده. انا عندي دلوقتي الاليمنت بتاعي له لاين هاي، له هاي. انا عايز اقول له انا مش عايز ليك هاي، واقول له اللاين هاي بتاعك، اللاين هايت بتاعك 0، فهيعمل لي الشكل ده. وبعد كده هقول للسبان بتاعي الباك جراوند بتاعتك باللون الابيض، بحيث ان هو يعمل لي الشكل ده. ادي تراست باي، نحطها هنا بحيث ان هو يعمل لي الشكل ده. وبعد كده هقول له بادنج 20 بكسل. طب يا باشمهندس ما هو كده هيعملها لي من كل الاتجاهات؟ لأ، ده عنصر انلاين، فالمفروض ان هو يعملها لي بالشكل ده. وكده تكون الفكرة تقريبا انتهت. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.